جسم الانسان يحتاج من 2 المليون حتى 3 زايد على ال salaire ديالو. اما داكشي ديال 8 الاكواب الماء وداكشي كيحتاجها الا بغيت تزرع النعناع، شي حاجة بحال هكا. والله ما فهمت علاش هاد الرجال دغيا كيتعصبوا. شنو فيها زعما الا قلت له راه ما بقى والو لعيد الحب، ومن بعد تابعك رمضان، après خاصك حق الملح، والعيد الصغير خاصو الجلابه والصباط اكيد، موراها عيد الام وعيد ميلادي والعيد الكبير. و bien sûr بغيت نذكرو غير ان الصيف هيجي موراهم، خصنا ضروري نعرفوا راسنا فينا نمشيو ندوزوه. وكيقول لك حنا نكارات، فينا هو النكير في هذا الشيء؟ انا راه غير كنذكرو بالمسؤوليات والمهام اللي تابعينه. بالتالي يقول لك حنا ما مزيانينش، زعما يكون تعصب على هذا الشيء ولا تكون جاتو جلطة غير ما بغاش يبين. راه قال لك تهادو تحابوا، خلينا اختي بداكشي ديال ستيتش. الله يجازيكم بخير، الهدية راه عندها القيمة ديالها، وهذا الشيء راه معلومات مهمه، وهذه راه احصائيات ودراسات داروا. شنو مثلا حنايا غنحيدو عيد ميلادي مثلا، غنحيدو الصيف؟ ايوا اختي الله يفتح لهم البيبان الرزق والتيسير، ونبقاو ندخلو ونخرجو كما بغينا.